غير حنا في الجزائر اللي نلقاو الناس يقولوا جينا، ونين جيتوا؟ ما جينا هنا. إيه. علاش ما يروحوش par exemple l'Arabie Saoudite تقولوا منين جيتوا؟ والله غير علاش صح. ما يروح لفرنسا؟ بارك الله علاش فيك. ما يروحش la Chine؟ والله العظيم غير صح. صح. غير حنا منين جيتوا؟ ما جينا. ولا غير رسالة مليحة والله العظيم. هنا طلعت. في الارض هذه طلعت. بارك الله فيك. Je viens de nulle part. والله غير بارك الله ولا فيك. انتمي الى nulle part، انتمي الى الارض هذه، والله غير الجزائريه. ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يعطيك ما تتمنى. والله غير ما شاء الله الرسالة تاعك والله غير صح. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكون معنا سيدي الكريم؟ انا اسمي علي حجاز. Donc voilà، نكتب، عندي ثلاثة كتب باللغة الفرنسية، La vie des anges en 2005، ومن بعد خرجت La vie des anges، خلاص لي قال غير واحد نديه معايا غير باش نوريه له. هذا ال deuxième exemplaire خلاص. الله يبارك. donc بقى لي هذا souvenir. Après ريحت 17 سنة ما كتبت على السكوت، silence. هذا ثاني بقى لي غير donc il est terminé. 2010، 2017 خرجت هذا، قصة لونجا بنت الغولة en français ثاني. الله يبارك. ومن بعد 2019 مع الحراك خرجت، وليت مع الاخر، الالهة dans la mythologie égyptienne. Isis. ايه، Isis. Alors قصة Isis رجعتها بالقبيليه. تمازيغت، درقتها bien، ومن بعد درت لها الاخر كيفاش une adaptation kabyle مع les photos. شفنا يعني باللي كاين موناليزا، ما هو علاقتها بالموضوع؟ علاقة موناليزا ب Isis هي ليوناردو فانسي quand il avait peint le tableau هذا، en vérité السر تاعو il a raconté l'histoire d'Isis de هنا de droite à gauche. Elle commence à partir de là هكذا، c'est-à-dire كون تشوفوا par exemple كاع les détails شوفي بلي c'est l'histoire d'Isis. Même le voile هذا، le voile donc c'est le secret d'Isis، le regard، ainsi de suite. كاع il a mis كاع les éléments تاع l'histoire d'Isis داخل. Par exemple نعطيك غير، bon هذا ما يبانش مليح، mais هنا par exemple شوف la statue تاع Isis، تعرفيها؟ هاوليك هذه هي déjà هنا، وما نقدرش نوريك كاع الاخرين كاع. Par exemple Thot le singe راه هنا. فهمتني؟ C'est-à-dire لو كنت تلقى التابلو كبير تشوفوا كاع les détails. تسمى كاع يبان كلش. كاع الاخر كاع، c'est pour ça que je l'ai mise mais. وهذو ما عبارة عن قصص كما نقولوا موجهة للمجتمع ولا قصص حنا نقولوا غابره كانت صرات déjà، كما من قبل شفت لونجا بنت الغول، يعني لونجا بنت الغول حقيقية قصتها ولا مقتبس منها ولا كيف؟ Non، لونجا بنت الغول c'est-à-dire قصة نحكيوها احنا. قصص شعبيه. قصص شعبية في كل منطقة كيفاش تحكيها. نعم. انا ثاني لقيتها كاين الناس اللي كتبوها، par exemple طاوس عمروش في les Grands Magiques حكت كاع القصص اللي كانوا، mais انا حكمت ثاني كيفاش حكيتها لي جدتي، tellement شابه، درتها كيما حكيتها لي جدتي، l'adaptation تاع جدتي درت. ومن بعد انا خلفتها، درت لها شوية كاع قاقه تاع، ودرت كيفاش يقولوا un parcours initiatique للواحد، par exemple يكون عنده مشكل كيفاش يسلك روحه باش يخرج الاخر كيفاش المخرج تاعو. المخرج تاعو، خاطر ça sert à rien تحكي une histoire هكذا، juste tu montres une photo. Dans une histoire il faut واحد اللي يقراها يتعلم حاجه، تكون مشكل كيفاش يمشي la solution. Donc c'est ça qu'on appelle un parcours initiatique. Mais هذه كاين الناس اللي يقولوا لي علاش دير Isis هذه المصريه، واش دخلك بهم المصريه؟ حبيت نقول باللي Isis d'abord l'histoire تاعها c'est une histoire universelle. كاع لو كان الناس يعرفوها، c'est-à-dire واش صرا، c'est-à-dire même الديانات جابوا منهم. C'est-à-dire منهم، تقول par exemple le christianisme وقتاش بان؟ Il y a 2000 ans. Très bien، Marie، Jésus et tout، اللي ما عندوش باباه et tout، c'est la même chose Horus ما عندوش باباه. صح. حكموا Marie هي Isis. Même في les photos. Les représentants, la représentation تاع Isis مع Horus وليدها, c'est la même chose quand il représente Marie avec Jésus. ونحكموا هاوليك. Pardon. هاوليك Isis مع Horus. ديانة ال christianisme داو l'image هذا. نحكموا par exemple الاسلام. C'est exactement la même chose. هابل وابل، ادم، حواء، هما c'est exactement. فهمتك، نفس الشخصيات اللي مذكورة في كل الديانات. الاسلام وقتاش؟ Il y a 14 siècles. Au 7e siècle. D'accord. Mais هادو قبل منه، نعم، تاريخيا. في les pyramides راهم منقوشين. حاجة يمكن بكري بكري بكري. حكم par exemple l'histoire تاع سيدنا نوح. Mais تلقاها par exemple في les tablettes sumériennes تاع في l'histoire تاع Gilgamesh. جا ثاني نوح، l'histoire تاع نوح لقاوها. هي نفسها موجودة في الخط المسماري، وين لقاو الخط المسماري هذاك وين بدينا l'histoire. من كي شافوا الخط، les écritures cunéiformes، الخط المسماري في la Mésopotamie، l'histoire تاع Gilgamesh، فهمتني؟ لو كان نروحوا كاع نقراو l'histoire تاع بكري نلقاو ارواحنا. Alors c'est pour ça, par exemple, نرجع دروك هذه l'histoire تاع Isis، ما هي العلاقة تاعنا هنا في الجزائر معاهم؟ نحكم نقول لك يعني جغرافيا، تقول par exemple شمال افريقيا. شمال افريقيا l'origine تاعها امازيغ، très bien. فهمنا معاه. Mais ما هي مدن، ما هي les pays، الدول تاع شمال افريقيا؟ يقول لك تونس، الجزائر، المغرب، ليبيا ومصر، وين نديروها؟ صح، مصر déjà اصلا راهي في النص، ما شوية من قارة افريقيا وشوية من قارة اسيا. لا لا، مصر هي في قارة افريقيا 100%، وهي شمال افريقيا 100%. وكي تحكم بلاد امازيغ من l'Atlantique حتى البحر الاحمر هما امازيغ 100%. لكن حاجة اللي ما نعرفوهاش حنا، c'est-à-dire لازم par exemple, c'est vrai, في الوقت هذاك، علاش؟ خاطر مصر c'est-à-dire بلاد يعني c'est-à-dire elle est bénie، c'est-à-dire قال لك c'est le centre du monde، هي ام الدنيا. علاش؟ Parce que جدادنا كي راحوا ديروا la capitale ثم في ال plateau de Gizeh، داروا les pyramides, ainsi de suite. علاش؟ C'est par rapport نهر النيل، par rapport البلاد هذاك عظيمه، c'est pour concentrer les vibrations de la terre، c'est-à-dire كاين معجزه علاش خيروها. C'est exactement كيما دروكا حنا في الجزائر، واحد يكون في التوغوت ولا في ما على باليش ولا في عزازقه ولا واش، ما يسمع والو، ما يشوف والو، mais Algérie، Alger هنا، Alger الجزائر العاصمة زاخره. علاش؟ C'est la capitale. بكري la capitale تاع كاع الاراضي هادو شمال افريقيا كانت مصر. هي مصر، والفراعنه ce sont des Berbères. كي نقولوا هكذا الفراعنة البربر، الناس تحصل نقولوا شناق هكذا. Non، كيقول لي بيك حنا كي quand on parle، كي نهضروا يعني الانتماء الثقافي والجغرافي، حنا ما نديروش روحنا داخل عزازقه ولا داخل الشاويه ولا داخل، حنا ننتميو الى ثقافة من المحيط الى البحر. بارك الله فيك. وكي نقول par exemple Libye، Libye، libyque، parce que بكري la région كاع هادو قال يقول par exemple باش راح من ليبيا، واش دخلكم؟ لا لا، دخلني c'est-à-dire جغرافيا وثقافيا دخلني. انا ليبي خويا. انا تونسي خويا، انا كيفاش يقولوا مغربي. مغربي. خويا. كيفاش يقولوا؟ حتى المصري. المصري خويا. Donc nous appartenons tous à une même civilisation. بارك الله فيك. Ça veut pas dire زعما كي جاو الاستعمار، parce que حنا عندنا زوج الاف، 2000 ans d'invasion، واحد من دارونا des frontières ودروك نفرقوا. لا لا. D'accord، فرقنا les frontières mais خوا خوا. ما قعدنا ديما. خوا. انا مصري خويا، ماشي خويا، انا هو. انعم. انا هو مغربي، انا هو. هو يمثلني ولا نمثلو. نعم. وزعما bon. بعيد الشر. نهار par exemple ديروا par exemple هنا les ولاية. بكري كانت la ولاية 1، la ولاية 2، la ولاية 3، la ولاية 4، la ولاية 5. ولاو 48، من بعد ولاو ما على باليش 50 ولا خلاص. فهمتني؟ Mais ça veut pas donc les limites، les frontières هادو هما الاستعمار اللي داروهم. ما كاش تدر في وقت. يعني لولا الحدود دوك رانا بلد واحد. ما كاش بلاد اسمها ليبيا ولا تونس ولا الجزائر. صح. بلاد امازيغ. شمال افريقيا كلها. نعم. تونس يقولوا la Numidie. نعم. وكاين des rois qui essayent de rassembler، des fois يديروا la guerre بيناتهم، des fois يتفارقوا، des fois هذا الاختلاف كاع كان، mais الانتماء الثقافي c'est le même. Donc اذا نحكي انا على Isis، la déesse égyptienne، c'est parce que je suis égyptien، je suis berbère et l'Égypte، elle est berbère، il n'y a pas de honte à le dire. حنا هنا ما نقولوش هذا هو l'origine تاعنا، ما نقولوش لا. غير حنا في الجزائر اللي نلقاو الناس يقولوا جينا، ونين جيتو؟ ما جينا هنا. علاش ما يروحوش par exemple l'Arabie Saoudite تقولوا منين جيتو؟ والله. علاش ما يروح لفرنسا؟ بارك الله فيك. علاش ما يروحش la Chine؟ والله العظيم غير صح. غير حنا منين جيتو؟ ما جينا. ولا غير رسالة مليحة والله العظيم. هنا طلعت. في الارض هذه طلعت. بارك الله فيك. Je viens de ولا غير بارك الله فيك. ولا انتمي الى nulle part، انتمي الى الارض هذه، الجزائريه. ربي يحفظك ان شاء الله، ربي يعطيك ما تتمنى. ولا غير ما شاء الله الرسالة تاعك ولا غير صح. اسمح لي. في الصميم، في الصميم. ان شاء الله ربي يحفظك. ايه، هذه.